سي نشوفو لي بروبريتي ديال لا فورم تريغونومتريك. الوغ سويون Z1 و Z2 عندنا لا فورم تريغو ديالهم هذا، دونك لو موديل R و تيتا سي لارغيومون. فوالا هنا ردو معايا البال. دونك هنا شي مرات كيعطيونا مثلا شي حاجه فيها مقام كيقول اكريغ سو لا فورم تريغونومتريك في هاد الحاله، ولا ضرب، ولا مثلا عندنا قص. في هاد الحاله شنو كندير؟ كنستخدم هاد لي بروبريتي الربعه اللي هما بروبريتي جد مهمين وكتحطوا بزاف في الامتحان الوطني. اذا ركزوا معايا مزيان، الا كانت عندي اف 1 على كانت عندي عفوا زد 1 على زد 2، يعني كنحاول نكتب لا فورم تريغو ديال زد 1 ولا فورم تريغو ديال زد 2. والقاعده اش كتقول لي؟ بسيطه وسهله. كتقول لي شوف، غتحط لو موديل على لو موديل، وغدير كوسينوس وتنقص تيتا من تيتا، يعني تيتا 1 موان تيتا 2 زائد اي سينيس تيتا 1 موان تيتا 2. نعاودو بشويه. كما قلنا الشباب شنو كنديرو؟ كندير لو موديل على الموديل و تيتا موان تيتا 2. صافي فهمنا؟ اوكي. هنا الا كان عندي في حاله الضرب عندي زاد 1 فوا زاد 2، شنو كندير؟ كنضرب اش؟ كنضرب لو موديل في لو موديل، وكدير عكس تما الفوق نقصتي هنا كتزيد، كدير كوس تيتا زائد سينيس ديال تيتا 1 بلس تيتا 2 زائد اي سينيس تيتا 1 بلس تيتا 2. فوالا. دونك في هاد ليكزومبل عاوتاني الا كان عندنا واحد على زد 1، يعني واحد على زد واحد العدد نومبر كومبلكس، كنحاول نلقى لا فورم تريغو ديالها وكنطبق الخاصيه. اش كتقول لي الخاصيه؟ كتقول لي شوف، غدير اش؟ غدير واحد على ار 1، واحد على الموديل، وكدير كوسينوس موان تيتا 1 زائد اي سينيس موان تيتا 1. اوكي سي بيان. اذا في هاد الحاله شنو غنديرو هنا الشباب؟ الاخرى هي اللي جد مهمه بزاف، هذه كتعطى بشكل كبير في الشكل في لي زيكزامان. مثلا كيعطيك زاد على بويسونس مثلا 30 ولا شي حاجه، اكري سو لا فورم ديال تريغومتريك. في هذه الحاله شنو غندير؟ كنرفعها كلها على بويسونس ان، كنشد لو موديل هذاك الان الرقم اللي عندي لا كنرفعو بالنسبه لي اس، وبالنسبه للتيتا شنو كندير؟ راه كنضربو فيها زائد اي سينيس ان تيتا. الوغ خويا عدنان، ما فهمنا والو. اكزومبلات ونفهم. اذا نشوفوا دابا واحد ليكسرسيس اللي غنحاول نجمع فيه كاع هادشي اللي درنا. اذا تبعوا معايا مزيان. اكريغ ا اي بي اي سي سو لا فورم تريغومتريك. الوغ دونك كما قلنا غناخدو لو ا ونكتبو على لا فورم تريغو. يلا دونك عندنا ا كتساوي ا زائد اي. كما قلنا الشباب اول حاجه شنو كنديرو؟ كنكالكوليو دائما لو موديل. لو موديل توجور سي راسين ديال لا بارتي ريال بلس لا بارتي ايماجينير بلا اي، راسين دو 2. الوغ شنو غنديرو من بعد؟ غنعملو بي. دونك يعطينا واحد على راسين جوج زائد واحد على راسين ديال جوج اي. هادشي كامل درناه في يعني في الفقرات السابقة، لأن هاد الفيديوهات مشروحين بطريقة جد مبسطة وسهلة للفهم. يعني واخا تكون مفهمش لو كور، يعني أنا فقط غير هاد الخيس هذا راه كافي. الوغ كنا كنعملو بيه كنحيدو الراسين من المقام، دونك سوا بكالكولاتريس ولا كضرب في المقام باش المقام جدر جوج. هنا الكوسينوس كما قلنا جوج بجوج شحال هي؟ 4 زائد اي سينيس بي على 4. إذا لو أ لقيناه كيساوي شحال؟ جذر جوج كوسينوس بي على 4 زائد إي سينيس بي على 4. ندوزو دابا لاش؟ ندوزو لبي. دونك بي كما قلنا عندنا جوج إي، دونك هنا عندنا ايماجينير بيور. إلا كان ايماجينير بيور كما قلنا كنحطو لو موديل هو هاد العدد اللي عندي هنا لا فالور أبسولي ديالو، وكندير كوسينوس بي على جوج زائد إي سينيس بي على جوج. ولا كان نيجاتيف في هاد الحالة كدير ناقص هنايا. صافي. نشوفو العدد الآخر اللي هو سي. اذا دابا ندوزو سي. دونك سي شنو غندير؟ دونك غنمشي نحسب لو موديل كما قلنا. دونك لو موديل صافي راسين واحد على جوج كاري اللي هي واحد على 4 زائد الراسين ديال 3 على جوج كاري اللي هي تعطينا شحال؟ 3 على 4. دونك الا وحدتو المقام تعطينا شحال؟ صافي راسين واحد. اذا نمشيو نعملو بي. قلنا الا كان عندنا واحد راه ما كنقسموش عليه، دونك راه عندنا عادي لان اي عاد على واحد راه هو نفس العدد. اذا في هاد الحاله تعطينا شحال شباب؟ هي واحد كوسينوس واحد زائد جوج شحال قلنا؟ هي 3 زائد اي سينيس بي على 3. إذا شحال عطانا السي؟ عطانا هو واحد كوسينوس بي على 3 زائد اي سينيس بي على 3. إذا ندوزو دابا السؤال الثاني. إذا السؤال الثاني كيقول الشباب هو إكريغ أ على بي إي أ على سي سو لا فورم تريغونومتريك.
الوغ باش نكتبوهم على لا فورم تريغوميتري كما قلنا هنا عندي مقام. اذا كما قلنا الا كان عندي مقام شنو كندير؟ كنحط لو موديل، يعني خصو ضروري يكون عندي هذا على لا فورم تريغو وهذا تا هو على لا فورم تريغو. اذا بالتالي شنو غندير؟ غنحط لو موديل على الموديل على حساب راسي، دونك راسين دو على راسين دو، و كوسينوس بي على 4 ناقص بي على جوج. فاش قلنا كنشدو تيتا كنقصو من تيتا دو، زائد اي سينيس بي على جوج بي على 4 عفوا ناقص بي على جوج. فوالا نحسبوها بكالكولاتريس اولا بيان بحساب عادي توحيد المقام ونرجعو لكم. يلا اذا الشباب ملي حسبناها عطاتنا ناقص بي على 4، دونك زائد اي سينيس ناقص بي على 4. اوكي دونك هذا هو لا فورم تريغو ديال ا على بي. اذا يلا بنفس الطريقه عاوتاني حاولوا مع ا على سي. اذا كما قلنا ا على سي شنو غندير؟ غنحط لو موديل على الموديل، دونك راسين دو على واحد راهي راسين جوج، زيد غندير كوسينوس اش، دونك بي على 4 موان بي على 3، زائد اي سينيس بي على 4 ناقص بي على 3. الو الا حسبناها عطانا راسين دو، دونك الا ضربنا 3 هنا توحيد المقام غنضرب 4 في 3 عطانا شحال؟ صافي 12، وهنا عطانا 3 بي، وهنا ناقص 4 بي، زائد اي سينيس ديال 12 3 بي ناقص 4 بي. اذا بالتالي غتعطيكم شحال هي جذر جوج كوسينوس ناقص بي على 12 زائد اي سينيس ناقص بي على 12. نتمنى ان هاد الخاصيه تكون تفهمت. دوزو خاصيه تاني. فوالا دونك لا السؤال الثالث اللي عطاونا هو اكريغ ا فوا بي اي ا فوا سي سو لا فورم تريغوميتري. دونك كما قلنا هنا دونك الا كان عندي في دونك خصني نكون عندي لا فورم تريغو ديال ا ولا فورم تريغو ديال بي. دونك ديجا لقيناهم في لا كيسيون 1. فهاد الحاله شنو غندير؟ كما قلنا الشباب غنضرب الموديل في الموديل، دونك راسين جوج في واحد راه هي راسين جوج، وشنو غندير بالنسبه للارغيمون؟ غنزيد لارغيمون على لارغيمون، دونك بي على 4 بلس بي على 3 زائد اي سينيس بي على 4 زائد بي على 3. الا وحدتو المقام غتعطينا شحال الشباب؟ دونك غتعطينا هي كوسينوس، دونك هنا 12 4 تعطينا شحال؟ 3 بي بلس 4 بي زائد اي سينيس 3 بي زائد 4 بي على 12. اذا في هذه الحاله غتعطيكم شحال الشباب؟ دونك راسين 3 كوسينوس 7 بي على 12 زائد اي سينيس 7 بي على 12، دونك 7 بي سور 12. فوالا نتمنى ان الخاصيه الثانيه تكون تفهمت. نمشيو للخاصيه الثالثه. فوالا اكريغ ا فوا بي، دونك نسيت ما درناهاش. اذا يلا نديروها دابا سير. يلا شنو عطانا الشباب؟ يلا دونك هذا في هذا، دونك جوج في راسين جوج كوسينوس بي على 4 بلس اش بلس بي على جوج. فوالا سي بيان، زائد اي سينيس بي على 4 بلس بي على 2. اذا في هذه الحاله الشباب غتعطينا هنا شحال؟ صافي 2 راسين دو 2 كوسينوس. الا وحدتو المقام من الأحسن نستخدمو كالكولاتريس لأن باش نسرعو الفيديو شوية. أنا كنحرص كل الحرص على أنني منحاولش نطول لي فيديو باش متملوش. دونك هنا 3 بي على 4 زائد إي سينيس 3 بي على 4 تكون معلومة سهلة وبسيطة. أوكي ندوزو السؤال الرابع. إذا على بركة الله نشوفو السؤال الرابع. دونك إكريغ واحد على بي، دونك واحد على بي، دونك غنديرو هي واحد على لا فورم تريغو ديال بي. دونك كما قلنا على حساب خاصية شنو كنديرو الشباب؟ كتحط لو موديل واحد على الموديل وكدير كوسينوس ناقص بي على جوج زائد اي سينيس ناقص بي على جوج. راه ساهل الإخوان الدرس هذا زوين يعني. شكرا. واخا ندوزو لآخر سؤال. إذا في هاد الحالة غنشوفو أ على بويسونس 4، دونك إكريغ أ على بويسونس 4 إي سي على بويسونس 3 سو لا فورم تريغوميتري. دونك في هاد الحالة هادي دونك اللي كتحط بزاف في الامتحانات، فعندنا أ على بويسونس 4 كما قلنا هاد 4 غتمشي لهنا تولي بالنسبة للموديل أس، وبالنسبة للارغيمون غضرب فيه، دونك غتولي 4 بي على 4 زائد إي سينيس 4 بي أيضا على 4. فوالا في هاد الحالة تعطينا هنا شحال؟ صافي هنا جوج على بويسون دونك هي جوج، عطيناكم هنا 4. وكنتأكدو
صافي 4 هي هذيك. دونك هنا 4 مع 4 باش غيولي عندي كوسينوس ديال بي زائد اي سينيس ديال بي. صافي. بالنسبة لهادي على بويسونس 3 بنفس الطريقة، دونك 1 أس 3 كوسينوس ديال 3 بي على 3 زائد اي سينيس 3 بي على 3. إذا غتعطينا شحال واحد، هنا غتعطيكم كوسينوس ديال بي زائد اي سينيس ديال بي. يعني ماشي شرط أساسي ديما يخرج لكم بي، غير على حسابنا. مثلا بحال مثلا بغينا نعوضو هادي بستة، يعني بغينا نحسبو سي على بويسونس 6 غتعطينا شحال، دونك تعطيك هي 1 على بويسونس 6 كوسينوس 6 بي على 3 زائد اي سينيس 6 بي على 3. متفقين؟ اللي عطاكم هي 1. هنا عطاك كوسينوس ديال اش ديال 2 بي زائد اي سينيس 3، اللي في الاصل هادي غتمشي لنا فين؟ غتمشي لنا من بعد لزيرو، غنشوفو علاش. دونك غيولي هنا كوسينوس زيرو زائد اي سينيس زيرو. من بعد نفسر لكم علاش هادشي في التمرين اولا التطبيق اللي غندير. اذا هنا تقريبا حيدنا واحد 60% ديال الكور ديال لي نون كومبلكس. غندير واحد التطبيق مهم بزاف، لان كيتحطوا فيه شي اسئله في لي فورم. شنو كندير كل مره؟ يعني فيما كنسالي شي فقره كندير تمرين تطبيقي فيها. دونك سالينا لا فورم الجبريك بكل ما فيه ودرنا فيه الاكزرسيس. دابا غنسالي لا فورم تريغوميتري غنديرو فيه واحد الاكزرسيس. دونك مهم انكم تكونوا عارفينه، هادشي مهم للامتحان الوطني وايضا للفروض الفروض محروسه وفروض منزليه. اذا نديروا هذا التمرين هذا، ومن بعد ان شاء الله تبقى لنا 40%، يعني راه فقط غير تطبيق قواعد وداكشي. يلا وسمحوا لنا بزاف على طوال الفيديوهات اللي كنا كنطولوا الفيديوهات. ندوزو للفقره اولا التمرين الموال.